ماما، كيف شفتي راهم اجلوا القراية وبابا كاع ما خلانا نسافروا هذا العام. على ما ندخلوا عافاك خليني نمشي لواحد الرحلة دايرها الجمعية اللي غندير فيها السوايع عافاك. واش شكوى بك الله يا امزازي. شوفي انت بحال هاد الوقيته كتكونوا دخلتوا للقرايه، ما كاين لا رحله لا السحمص، وبغيتي تمشي ليا للرحلة مع البنات والدراري، مزيان تبارك الله. وعافاك ماما والله حتى قنطت، وشوفي كاع ما غنطلب لك بزاف، غير 100 درهم. ما غتمشيش واصلا ما عندي ما نعطيك. ايوا صافي انا غيجي بابا غنطلبها له وغنمشي. ايوا الا بغى لك مولاي احمد تمشي للرحلة ها وجهي غادي يبغي. وها هو النيس داخل وغنقولها له. السلام عليكم. على السلامة مولاي احمد. الله يسلمك الحاجة. بابا الحبيب على السلامة. الله يسلمك بنتي. انا الحاجة غادي ندخل البيت نرتاح شي شوية على ما توجدي الغدا. واخا مولاي احمد ارتاح لك شي شوية على ما نحط لك الغدا. انا غادي نمشي نطلب له 100 درهم وان شاء الله غيعطيها لي. الله يا ربي. الله. بابا مالك؟ ياك انا بابا بنيتك العزيزة عليك. شنو بغيتي يا هدى؟ بابا صباطك مغبر نمسحو ليك. انا باغي نخليك من الصباط وقول اش بغيتي. بابا واحد صاحبتي غادي تتزوج وبغيت غير واحد 100 درهم نكري بها اللبسه. وهاد العرس باينة فيه التخلاط والشطيح والرديح وداك الشيء. لا بابا غادي يكونوا فيه غير العيالات، وعطيني غير 100 درهم وان شاء الله غادي نرجع بكري. ايوا ملي فيه العيالات ما كاين باس. هاك ها بنتي، ها هي 100 درهم بالحق ترجعي بكري، سمعتيني؟ هاك شد. شكرا بابا الهلا يخطك عليا، شكرا بزاف بزاف، الهلا يخطك عليا يا تاج راسي. هو عطاني بابا العزيز 100 درهم ها هي. وقلتي له راك غادا للرحلة؟ لا قلت له غادا نمشي لواحد العرس. ايوا والله لا مشيتي، هي الكذابه واخا عطاها لك، ما حشمتيش كتكذبي على با. وياك ماما انا ما طلبت لك والو، والام هي اللي كتستر بنتها، انت غير سترينا. لا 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 لا، انا ما نقدش نكذب على مولاي احمد. ماشي سوقي، انا غادي نمشي واللي ليها. شوف هدى، ها السخط ها الرضا، الا مشيتي للرحلة ما انا امك ما انت بنتي. والله حتى حرام عليك يا ماما، زدتي فيه بالناقص كاع، حتى 100 درهم خديتيها. سكتي ولا نقول لمولاي احمد راك كذبتي عليه وكنتي باغا تمشي للرحلة فيها الولاد. السلام عليكم. وعليكم السلام. الوالدة احسن ام في العالم، راني محتاجك بزاف بزاف. شنو بغيتي انت عاود؟ الدراري صحابي غادي يديروا واحد الصفيره الافران وموزع، محتاج غير واحد 200 درهم الله يرحم داك الوالد. ايوا غير بلا ما تحاول، حتى انت غتقول لك ها السخط ها الرضا وما غتمشيش. انت راك غير ما كتعرفيش الوالدة. شفتي الوالدة راه القلب الحنين، الشميعه المضويه عندنا في هاد الدار. عرفتي انت الا ما كنتيش الوالدة في حياتنا ضرباتنا الخلا، الدار تولي ظلام. لا خطك علينا الوالدة وصافي. الله يحفظك الوالدة، غير واحد 200 درهم نسافر انا والدراري وان شاء الله نمشي للمزار نشري لك داك التفاح الاحمر اللي كيعجبك، تستاهلي هي التفيحه ديال الدار. لا يخطك علينا 200 درهم. بقيتي فيا الصراحة والله العظيم. هاك ها 100 درهم وسير جيب لي بسطامي باش نعطيك 100 درهم اخرى. شد. الله يحفظك الوالدة، لا يخطك علينا الوالدة. الرعد.